اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انشر رحمتك، اللهم انشر رحمتك، اللهم عاملنا بما أنت أهله. أنت أهل التقوى وأهل المغفرة. يا رب تبنا إليك، نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، ونتوب إليه. يا رب لا حول لنا ولا قوة إلا بك. هذه نواصينا الخاطئة بين يديك، تبنا إليك فارحم ضعفنا. اللهم ارحم ضعفنا، اللهم ارحم ضعفنا. يا رب ظلمنا أنفسنا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا رب هذا الدعاء ومنك الإجابة، وهذا الجهد وعليك التكلان، ولا حول لنا ولا قوة إلا بك. اللهم لا تردنا خائبين.